بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أبيه سيدنا إبراهيم وعلى أخويه سيدنا موسى وعيسى وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد، نلفت انتباهكم جميعا إلى بعض الأسئلة التي تتداولها كثير من الناس، وهي: كيف أتعامل وأقنع من يحاول الانتحار؟ بماذا أنصحه؟ وكيف لي أن أنقذه؟ ما هي الوسيلة التي أقنعه حتى يتراجع عن انتحاره؟ أولا، ابني المنتحر هو الذي لم يذق لذة السعادة في الحياة، وهذا الذي جعله يبحث عن السعادة فلم يجدها، فيفكر أنه خليني أنا أنتحر بلكي بلاقي السعادة هناك، والحقيقة أنه سيخرج من شقاء إلى شقاء، لأن المنتحر خالد مخلد في النار. لكن علينا نحن واجب بأن هذا المنتحر عندما قصرنا من تغذية قلبه بالإيمان وإضاءة طريقه بالنور والأخذ بيده بالحنان وملاطفته ومجالسته ومؤانسته، عند ذلك فكر بالانتحار. أما لو وجد مننا الحياة اللطيفة، المعاملة الحسنة، البيان، النور، الهداية، ذكرنا له ما هي الآخرة، ما هو الموت، ما هي الحياة. الحياة هي التزود لما بعد الموت، والحياة هي قاعة امتحان، لابد من الضيق، لابد من النكد، لابد من المصائب، ولكن نأخذ جزاءها بعد الموت. لو عرفنا المنتحر هذه المعرفة لتراجع عن انتحاره، ولكن عجز فينا، ما في عنا قدرة نيجي نكشف له حقيقة الحياة والسعادة اللي بالحياة، فعندما حرم هذه السعادة صار يفكر يدور بلكي بلاقي سعادة بالآخرة، فتجده ينتحر، والعياذ بالله، والمنتحر خالد مخلد في النار كما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا علينا إذا التقينا بمن يريد الانتحار، أولا إذا عجزنا أن نوضح له الحقيقة، نأخذ بيده إلى العلماء الفضلاء الحكماء فيبينون له الحقائق، بضوول الطريق، بيشوف أنه هو مخلوق عظيم عند الله سبحانه وتعالى. الله قال: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. فأنت أيها الإنسان مكرم عند الله سبحانه وتعالى، جعل الملائكة تسجد لك، أنت إنسان عظيم، أنت إنسان مكرم. لماذا تنتحر وتحرق عمرك كلياته وتحرق آخرتك ودنياك؟ الطالب عندما يخسر الامتحان ويخسر الشهادة ويخسر العمل، يقع في السجن مؤبد، يا ترى هل هذا وجد سعادة؟ ارتاح من قاعة الامتحان، ارتاح من قاعة الامتحان التي مدتها ساعتين، وجلس في سجن دائم الظلمة والمشاق والتعب مع الأعمال الشاقة. فأي أفضل؟ لا، نتحمل الامتحان ومدة الامتحان ساعتين، ولو في ضنكة وإن كان في علينا حرج وتعب ونصب وخفقان من القلب، نتحمل هذا كله من أجل أن نخرج من قاعة الامتحان إلى أن نأخذ الشهادة ونعيش سعداء. كذلك الحياة قاعة امتحان، إذا صبرنا على مرها طعمان الله سبحانه وتعالى من حلاوتها في الدنيا، ثم في الآخرة في جنات النعيم. هكذا يجب علينا أن نتعامل مع من يريد الانتحار. إذن نقنعه بالتي هي أحسن إذا كان لدينا القدرة، وإذا لم يكن لدينا القدرة نأخذ بيده بلطافة وبحنان وبأي وسيلة ترضيه، حتى نجمعه مع أهل العلم ويحاوروه ويناقشوه
ويبين له إيش نهاية الانتحار وعدم الانتحار ولماذا يريد الانتحار. ممكن يكون في أسباب إيش، فمنزيل هذه الأسباب فيتراجع عن انتحاره. كالذي يقع في الشرك، كثير من الناس يرتد عن الإسلام، ما بده الإسلام ويكون مسلم هو. طيب دغري بنقتله؟ لا، ولكن نجمع له ثلة من العلماء للحوار والنقاش والبيان، فلما بيبينوا له الحقيقة عند ذلك يتراجع، لأنه بيعرف حاله غلطان. يعني واحد ترك الأستراد وغمض عيونه ومشي بين الأبيار وبين الجور وبين الحفر، يعني طريق الهلاك، فإذا بده يتحمل هذه النتيجة. فلما تظهر الحقيقة يتراجع عن طريقه هذا الذي كله هلاك إلى طريق الأستراد. هكذا يجب أن نتعامل مع المنتحر برفق وحنان ولطافة وتعليم وحنان بكل الوسائل حتى نظهر له الحقيقة، عند ذلك يتراجع عن الانتحار. أسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ومع سلامة الله.